في ناس كتير بتسألني السؤال اللي هو بتاع أنا مش عارف أسوّق لنفسي، مش عارف أجيب عُملا بعد ما اتعلمت الnotion، مش عارف أعمل مشروع كامل لوحدي، فإزاي أعمل كده؟ إزاي أبدأ إن أنا أعمل مشاريع في الnotion من البداية ويبقى ليّا مشروع أو portfolio خاص بيّا بمشاريع خاصة بيّا، ما تكونش حتى من وِرَش أو من tutorial. وده يا صديقي بنقدر نحلّه من خلال إن إحنا ممكن نعمل حاجتين. الحاجة الأولى وهي إننا ممكن نشوف أي محل أو أي brand بتاع حد تبعنا أو قريبنا، وممكن نعرض عليه إن إحنا ممكن نسوّق له أو ممكن نعمل له فيديو motion بيكون بسعر رمزي أو حتى ببلاش، مش لازم يكون حتى بأي حاجة. لو في البداية عادي ممكن يكون ببلاش جدًا، بس أنت هتبدأ تاخد منه الmaterial بتاعة الشغل بتاعه، لو عنده logo لو عنده ألوان للهوية، تبدأ إن أنت تشتغل على الفيديو وتطلّع له فيديو كامل. طب هتقول لي طب الscript والvoice over دلوقتي في أدوات AI كتيرة ممكن تعمل لك الحاجات دي وتسهل عليك الدنيا. يعني ممكن تعمل script من على ChatGPT عادي، ممكن تطلّع voice over، في دلوقتي مواقع بتعمل voice over كتيرة، حتى لو voice over مش أحسن حاجة ولكن بس يحاكي فكرة اللي أنت بتعمله. المهم إن أنت هتحاول تحل المشكلة دي. طيب عندنا الحل التاني وهو إن أنت تعمل مثلًا مشروع لنفسك، مشروع تسوّق بيه لنفسك. يعني أنا أول مشروع عملته كmotion graphic كان مشروع بيسوّق لي أنا، بيسوّق لخدمات، جِبت script وvoice over واشتغلت عليهم أكِن أنا عايز أسوّق لمنتج اللي هو إن أنا باقدّم خدمة الmotion graphic. فبالتالي عملت فيديو motion، الفيديو كل محتواه إن أنا باقدّم إن أنا باعمل motion graphic، فلو محتاج motion graphic فأنا باقدر أقدّم لك الخدمة دي وباقدّمها لك في إطار لو أنت عايز تتفرّج على الشغل بتاعي، فأنا الفيديو ده هو أكتر مثال تقدر تشوف منّه الفيديو ده. وده اللي باعمله تقريبًا في كل الحاجات اللي أنا باتعلّمها حاليًا أو هاتعلّمها في المستقبل. بس دول الطريقتين اللي أنا شايف من وجهة نظري إن أنت ممكن تطلّع بيهم شغل لنفسك. في طريقة تانية على جنب كده بس يعني مش أحسن حاجة، يعني مش باستخدمها دايمًا، وهي إن أنا كنت في مرّة خدت فيديو من عند Tony Designer، فيديو motion هو عامله على القناة بتاعة اليوتيوب، وخدت voice over من الفيديو وبدأت أشتغل عليه من أول وجديد، لإن ده voice over مسلمه لي عميل وأنا عايز أشتغل من الصفر على الفيديو ده. وبدأت أشتغل عليه وكده والحمد لله طلّعت الquality بتاعته كانت عالية لدرجة إن أنا أصلًا نزّلته عندي في الportfolio ولسه موجود لحد دلوقتي. بس كده دي أعتقد الطرق اللي ممكن إن أنت تعمل بيها شغل لنفسك ويكون شغل كويس، وتطلّع بيها شغل يكون موجود يبقى عندك منّه portfolio كويس تقدر تورّيه للناس، تقدر تعرضه على العُملا اللي أنت ممكن ييجوا لك. فكرة التسويق عمومًا ممكن نعمل لها فيديو تاني نتكلّم فيه عن التسويق، عشان الموضوع ده عميق ومحتاج شوية كلام ومجهود، فهنعمل لهم فيديو تاني بإذن الله ننزّله في وقت قريب. بس يا صديقي أتمنى تكون استفدت وأتمنى أكون جاوبت على سؤالك، ولو محتاج أي مساعدة تقدر تبعت لي على الرسايل أو تبعت لي على الرقم بتاعي هتلاقيه موجود على كل السوشيال ميديا بتاعتي. وسلام.